السلام عليكم. اللي بغيت نقول لكم، اول حاجة ملي تبغيو تدفعوا الفيزا اول مره، يعني قبل ما تبدا كاع في الاجراءات ديال الاوراق واي حاجه، اول حاجة حاول تشدها هي ال rendez-vous، حيت المشكل عندنا دابا هو ال rendez-vous. باش تشد الموعد هو اصعب حاجه. مني تشد ان شاء الله ال rendez-vous، يعني ديك الساعات عاد تبدا في الاجراءات ان شاء الله ديال جميع الاوراق. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نبسط لكم كاع الاوراق اللي غادي تجمعوا من الاول حتى الاخر بالنسبة لل registre commerce وبالنسبة les salariés ان شاء الله يا رب. مني كنشدو ال rendez-vous، ديك الساعة كنديرو réservation ديال l'hôtel، حجز الفندق. من بعد كنديرو réservation ديال ال vol، حجز الطائره. من بعد كنعمرو واحد ال formulaire ديال فيزا شنغن. هادو ثلاثة ديال الحوايج. من بعد كدير فوتوكوبي ديال la carte ديالك، فوتوكوبي ديال ال passeport، وبالنسبة للوراق ديال ال société، الا كنتي غتدفع بسجل تجاري كدير فوتوكوبي ديال ال registre commerce، وك demander ال modèle 7، نموذج 7، والنموذج 1007، 1007. كدير فوتوكوبي ديال statut، وكدير سميتو عليه، ك demander attestation régulière ديال يعني بان ال société ديالك راه la situation ديالها مزيانه من ناحية ديال الضرائب وكلشي. كندوزو لحاجة اخرى، هي ال relevé bancaire، سواء ديال ال personnel ولا ديال ال société. كتاخد كشف الحساب ديال 3 شهور الاخيره، زائد شهادة ديال الرصيد، يعني l'attestation de solde ديال، كديرهم بجوج بهم، ديال ال personnel وديال la société. ومن بعد شنو اخر؟ يعني الا كانت عندك déjà شي فيزا ولا شي حاجة كدير لها حتى هي فوتوكوبي، كتزيدها مع الوثائق. هادشي اللي كاين، هادشي بالنسبة لل registre commerce. بالنسبة اللي غيدفع غير شخص عادي salarié، يعني هاد الوراق اللي قلت ديال société كيتلغاو. يعني انت اشنو كيكون الفرق بينك وبين ال registre commerce؟ انت كيكون عندك attestation de salaire من عند الشركة اللي خدام معاها، و attestation de travail، يعني شحال ديال هذا. وحاجه اخرى نسيتها، هي سميتو عليه الكشف ديال الضمان الاجتماعي، حتى هو مهم، يعني ديك 3 شهور الاخرانية ولا 6 شهور، المهم كدير حتى هي كتزيدها، هي مزيانه في ال dossier، كتقوي ال dossier. وشي فيديو اخر ان شاء الله غادي نحاول نوريكم كيفاش تروجوا الحساب، سواء كان personnel او لا ديال ال société، يعني باش ما يترفض لكش الملف ديالك ان شاء الله وتاخذ الفيزا. هادشي اللي كاين، ونتمنى تستافدوا، والسلام عليكم.